عندك 50,000 وتريد تفتح مشروع، اضمن لك هاي ال50 توصل مليون اذا طبقت الشروط اللي راح اقول لك عليهن. تعال وياي خلينا نشوف. مرحبا، عندك 50,000 او عندك 100,000 وتريد تفتح مشروع. طبعا اكو البعض راح يقول لك مستحيلة وماكو هالشي، ولكن راح انطيك اربع خطوات اذا سويتهن انا اضمن لك تفتح مشروع ومشروعك ناجح 100%. شنو هاي الخطوات؟ تعال خلينا نحكي خطوة خطوة. هنا اريدك تركز وياي. شنو هاي الخطوات الاربعة؟ الخطوة الاولى تسوي لك ماستر كارد حتى تسوي اعلانات وتسوي ترويج، تقريبا هاي سعرها 15,000. الخطوة الثانية تخلي بيها رصيد تقريبا 10 دولار. الخطوة الثالثة تتفق ويا شركة توصيل حتى توصل الطلبات. والخطوة الرابعة تقريبا هاي اصعب خطوة. شو تسوي؟ تروح لاهل الاسواق، لاهل الجملة، تختار او تشوف لك فد شغله مرغوبة، منتج قد يكون شغله طبية او شغله للمنزل او شغله للسيارات، ايا كان هاي الشغلة تشوفها مرغوبة وماشية. شو تسوي؟ تاخذ لك وحده، منتج واحد، ترجع للبيت تصوره وتسوي لك اعلان عليه. راح تشوف الطلبات من اول يوم اذا كان المنتج صحيح ومرغوب. شو تقولون؟ تشوفوها سهلة لو لا؟ بالنسبة لي اشوفها كلش سهلة وشغله ماشية. جاي اشوف على الانترنت واحد عنده page بمنتج واحد فقط وجاي يصور هذا المنتج وجاي تجي له طلبات خير من الله. واكو واحد ثاني عنده بس نوع واحد من body، هذا ال body نوع واحد بس فيه اربع الوان، وجاي يسوي له ترويج وجاي يشوف العالم تطلب من عنده خير من الله، وهو عنده بس اربع الوان من نوع واحد من ال body. فالشغله سهلة مو شلون ما كان. اما اذا تختار شغله مثلا طبية، قد يكون مبيض، قد يكون مسمن، قد يكون منحف، ايا كان لازم يكون شغله اكيدة 100%. لا تاخذ شلون ما كان، لا تكون شغله يعني مجربيها وزينه 100%. واهم شيء تركز بانه شغله مجربه وزينه 100%. شلون هسه انا عندي هذا المنتج مسمن جاي اشتغل به، طبعا يعرفون جماعة سعره 25,000 والتوصيل مجاني. هذا المسمن جربته على اشخاص اعرفهم وشفت نتيجة 100% وشفته امن، يلا قمت اشتغل به. نجرب 100%، يعني شرط ب10 ايام راح تشوف الفرق وراح يلاحظون الناس عليك الفرق. اول ما يبدي بالخدود بعدين ينزل على الجسم، يعني تقدر تستخدمه للخدود وتقدر تستخدمه للجسم والنتيجة 100%. كذلك انت تقدر تشوف لك اي منتج او اي شغله وتشتغل بيها. اذا شفت هذا الفيديو عجبكم وقدرتوا توصلونه 1000 like، راح اسوي لكم جزء ثاني وجزء ثالث، وان شاء الله راح اصور لكم فيديو ونشره على اليوتيوب. يعني الما مشترك بقناه اليوتيوب خليه يشترك. هذا الفيديو راح اطبق الخطوات اللي قلت لكم اياهن، وراح افتح مشروع قدامكم، راح اصوره واسوي مشروع قدامكم 50,000 وراويكم النتيجة. وين راح انشره؟ بقناه اليوتيوب. اذا ما مشترك بقناه اليوتيوب سوي like لهذا الفيديو واشترك بقناه اليوتيوب حتى توصلك فيديوهاتي. تحياتي لكم. قبل لا اروح اكتب لي شنو برايك المنتج المطلوب والمرغوب، اكتب لي بالتعليقات خلنا نشوف رايك.